أرحم من آخرها. رحمة الله عليهم، رحمة الله عليهم. إن شاء الله تبارك الرحمن خيرات. هذا بيت عمي معيض، إن شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. فرعة القطر الآن تعدت تقريبا بركيب بنان، تعدت ركيب بنان، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله. اليوم الجمعة الساعة 1 تقريبا عليه. هذا بيت عمي معي، الله يرحمه ويغفر له. هذا ركيب عمي إبراهيم، ركيب أحمد بن جار النبي، ما شاء الله تبارك الله. نزلت تقريبا وصلت من عند مكحلة، تقريبا من عند مكحلة الآن واصلة. فرعة القطرة ما شاء الله تبارك الله. اللهم اجعلها مطار خير وبركة يا رب، اللهم اجعلها مطار خير وبركة.